طيب ازيكم يا جماعة، ان شاء الله هنكمل part 2 من tutorial ال polarization. كنا وقفنا خلصنا problem 2.10. هنكمل ال problems اللي في ال textbook لغاية لما وصلتوا. انتوا المفروض وصلتوا اخركوا ال polarization بتاعت ال gases، فهنقف عند ال polarization بتاعت ال gases، مش هناخد ال induction fields. ولو وصلتوا إن شاء الله زيادة في ال polarization هنكمل. طيب أول مسألة عندنا 2.11 a particle charged Q coulombs is bound elastically to an equilibrium position with a force constant F using meter minus 1. What is the polarizability of the system؟ طيب هو السيستم عامل ازاي؟ السيستم عندي اهو البارتيكل اهو elastically مثلا هو positive charge elastically عند ال equilibrium position. طالما هو عند ال equilibrium position يبقى هو لازم يكون في negative بتاعت ال particle هنا. طيب السيستم ده dipole، المفروض الطبيعي في السيستم ده ال equilibrium position بتاعي كده ال positive وال negative at the same at the same position. اللي حصل ايه؟ ان انا حطيت displacement، عملت displacement للبارتيكل ده. ازاي؟ ان انا حطيت ايه؟ حطيت electric field. فلما احط electric field هيبقى فيه force كده elastic، force elastic يعني بنسميها هنا ايه؟ force elastic. ماشي، هتوازنها force ايه؟ سوري، دي الفورس الالاستيك هتوازنها الفورس بتاعت الايه؟ الالكتريك فيلد اللي في الاتجاه. ماشي، والعكس لو الالكتريك فيلد في الاتجاه التاني. لو الالكتريك فيلد في الاتجاه التاني يبقى الفورس الالاستيك هتبقى في الاتجاه ده. طيب والايكوليبريم هيحصل امتى؟ الايكوليبريم هيحصل لما الفورس بتاعت الالكتريك فيلد تساوي الفورس بتاع الالاستيك. طب الفورس الالاستيك هو هعتبرها كايه؟ كسبرينج. سبرينج يعني ايه؟ يعني اف في اكس، الاف الاستيك بتساوي اف في اكس. طيب والاف الكتريك اللي هي كيو في الاي at equilibrium، الاتنين لازم يساووا ايه؟ بعض. فيبقى اف في اكس بتساوي ايه؟ كيو في اي. يبقى الدايبول مومنت اللي هو بيساوي كيو في اكس بتساوي ايه؟ الاكس بتساوي كيو اي over اف. يبقى الكيو اكس بتساوي كيو سكويرد over اف اي. فده dipole moment ايه؟ per particle. طيب والdipole moment قلنا تعريفه بتعريف ال polarizability اللي هي ال proportionality constant ما بين الdipole moment والelectric field. يبقى ال polarizability بتساوي ايه؟ ال q squared over. مسألة سهلة خالص مفيهاش حاجة. طيب عندي المسألة اللي بعد كده. Assuming that the polarizability of an argon atom is equal to 1.43 times 10 to negative 40 farad meter squared. Calculate the relative dielectric constant of argon at 0 degrees Celsius and 1 atmosphere. طيب أول حاجة كده القانون اللي خدناه في physics 1 وثانوية عامة P V بتساوي NRT. N number of moles, R gas constant, T temperature in Kelvin, V volume, P pressure. طيب كل مول من دول كل مول من المولز دي في عدد كام particle، كام argon atom، في Avogadro's number من الارجون atom. أنا عايز أجيب total number of atoms in argon أضرب number of moles في عدد البارتيكلز في المول الواحد. طيب لما أقسم على V أجيب الإيه؟ أجيب ال particles number of particles per unit volume اللي هي إيه؟ ال particle density. يبقى ال particle density بتساوي إيه؟ بتساوي number of particles على ال volume.
جميل. وعندي حاجة اسمها بولتزمان كونستنت. ايه بولتزمان كونستنت ده؟ لما اجي اقسم الار على افوجادروز نمبر، ده ثابت وده ثابت، الثابت الجديد هيطلعوا لي ثابت جديد اسمه ثابت ايه؟ بولتزمان. ماشي، يبقى ثابت بولتزمان. طيب اضرب هنا ان ايه على ان ايه، ار على ان ايه بتساوي الكي، ان ايه في ان بيساوي number of particles، اقسم على الفي هنا والفي هنا، يبقى ان ايه ان على في بيساوي الان. يبقى القانون عندي ايه؟ P البريشر بيساوي N اللي هي البارتيكل نمبر density، والK بولتزمان كونستنت في T. يا ريت القانون ده يتحفظ. اوكي، انا عندي ال P بتساوي ايه؟ 1 atmospheric pressure اللي هي 1325 pascals، والتمبريتشر عندي بجيبها بالكلفن 273 كلفن. ال N حسبناها، ال N نحسبها من القانون ده، نقول N بتساوي ايه؟ P على K في. وايه اللي جابنا القوانين الجاسس دلوقتي هتشوف. انا الهدفي ال particle number density. طيب لو انا عندي 1 atom البولاريزابيلتي بتاعتها 1.43 times 10 to negative 40، الدايبول مومنت بيساوي البولاريزابيلتي في الايه؟ في الالكتريك فيلد. اوكي، يبقى البولاريزيشن density بتاعتي بتساوي ايه؟ قلنا البولاريزيشن density بنقول الدايبول مومنت و per unit volume، ولو الدايبول مومنت constant everywhere يبقى مجرد ان انا بضرب في number of particles per unit volume. يعني يعني انا دلوقتي عندي الدايبول مومنت للاتوم الواحدة، طبعا عايز اجيب الدايبول مومنت التوتال دايبول مومنت للمتر كيوب لوحدة الحجوم، فاجيب النمبر اوف بارتيكلز الايه لوحدة الحجوم او number of argon atoms لوحدة الحجوم، واضربها في الايه في الدايبول مومنت للارجون اتوم الواحد، فكده جبت البولاريزيشن density اللي هي ايه؟ التوتال polarization لوحدة الحجوم. طيب وعندي per definition ان P بتساوي ايه؟ epsilon نود epsilon R minus واحد في الاي. يبقى انا عندي كده epsilon نود epsilon R minus واحد minus واحد بتساوي N في alpha. يبقى الابسلون اللي هي الابسلون او الابسلون R بيساوي ايه؟ بيساوي الكلام ده على epsilon. assignment عليكم تعوضوا عن الكلام ده بارقام. يبقى انا عايز في المسألة epsilon R relative dielectric constant، عايزك بقى تعوض لي بالقانون ده في المسألة. هيبقى ازاي؟ هيبقى N، تبقى كده N في ألفا epsilon نوت plus 1 plus 1 كده يا جماعة. طيب نيجي بقى للمسألة اللي بعدها. المسألة اللي بعدها بيقول لي assuming that according to wave mechanics an electron in the ground state of a hydrogen atom corresponds to a charge distribution and given by the expression 1.11، وهنشوف 1.11 شكله ايه. يعني انا في الاثبات اللي خدناه في المحاضرة اللي هو النيوكليس حصل لها displacement من السنتر بتاع الالكترون كلاود، كنت بعتبر ان الالكترون كلاود charge density ثابتة، يعني رو ثابتة، التشارج density كنت بعتبرها ثابتة. هو في المسألة بيقول لك ايه؟ لا رو مش ثابتة، رو بالقيمة دي. اوكي طيب فأنا أعمل ايه؟ رو بأنهي قيمة؟ ب 1.11. نشوف 1.11 الدنسيتي منظرها نعمل ازاي، نطلع فوق كمان.
طيب دي الرو اللي هي الشارج density او الشارج volume density. دي الرو بتعتمد على الايه، على ال distance from the center of the nucleus اللي هي ال R. اوكي يا جماعة، يبقى الرو بالقيمة دي. طيب يبقى الرو بالقيمة دي أنا عايز إيه؟ Assuming that the form of the charge distribution remains constant for small applied electric field، يعني القيمة هتفضل كده حتى لو حطيت electric fields تانية. Calculate the polarizability of the hydrogen atoms by the method used in section 2.3 اللي هو الإثبات اللي خدتوه في المحاضرة. Assume that the displacement of the charge مش عارف ايه to the nucleus R1. Compare the answer with the expression. طيب أول حاجة انا عايز الفورس. ايه اللي هيحصل؟ ادي الالكترون كلاود هي الدايره الكبيره كلها بما فيها الاخضر والاسود واللي مش عارف ايه، والجزء الاحمر ده هو النيوكليوس. الطبيعي لو مفيش الكتريك فيلد ايه اللي هيحصل؟ اللي هيحصل ان الاتنين، ان النيوكليوس هتبقى at the center of the of the electron cloud. طيب ولما احط ايه، لما احط ولما احط electric field ايه اللي هيحصل؟ لما احط electric field اللي هيحصل عندي ان ال center of الالكترون كلاود هتتحرك الاتجاه ده. يعني لو حطيت electric field E كده اهو ماشي، الالكترون كلاود هيحصل لها ايه؟ هتتحرك للايه، لليمين كده، والنيوكليوس هتتحرك مسافة اصغر شمال كده، وهيبقى ما بينهم مسافة ايه؟ x. انا عايز اجيب المسافة ايه؟ x دي at equilibrium. ماشي. طيب ايه اللي هيحصل؟ اول حاجة هيبقى فيه الفورس اللي على النيوكليوس بتساوي Q في E. ماشي. وفي فورس تانية اللي هي الفورس الاتراكشن بتاعت الايه، بتاعت الالكترون كلاود على النيوكليوس. ماشي. فانا عايز اجيب الايه، الفورس بتاعت ايه، الالكترون كلاود دي. طيب اجيبها ازاي؟ نشوف مع بعض. اجيبها ازاي؟ اقسمها لسلايسز، للشيلز. يبقى دي spherical shells عبارة عن ايه؟ عن شيل كده سمكها رفيع قوي. spherical يعني ايه؟ كروي. طيب الفرصة الصغيرة اللي جاية من السفيريكال شيل دي على النيوكليس بتساوي ايه؟ الشحنة لأن دي سفيريكال شيل. عارفين السفيريكال أي حاجة سفيريكال شيل أو سفير حتى solid أو سفير hollow بعتبرها ايه؟ بعتبرها كبارتيكل. لما اجي احسب الكولوم فورس بتاعها بعتبرها كبارتيكل له نفس شحنة السفيريكال شيل دي عند السنتر، وبحسب السنتر وبحسب ايه؟ وبحسب الفورس ما بينهم. طيب الفورس عندي اللي جاية من السفيريكال شيل دي ايه؟ شحنة البارتيكل في دي كيو اللي هي شحنة السفيريكال شيل على المسافة ايه؟ ما بينهم. ماشي. المسافة ما بينهم ما بين السنتر بتاع السفيريكال شيل والايه، والتشارج دي طبعا 4 باي ابسلون نوت لو انا بستخدم ايه، الستاندرد دي. طيب يبقى ده من السفيريكال شيل دي. لو سفيريكال شيلز تانية اقعد اجمع ومش عارف ايه وازود عددهم اكامل يعني. طيب بس خلي بالكم يا جماعة، الجزء الاخضر ده اللي هو التشارج جواه الفورس بتاعته بايه؟ بزيرو لان الالكتريك فيلد جوه هنا بايه؟ بزيرو بسبب الاخضر ده.
ماشي. يبقى الفورس من الالكترون كلاود، من الجزء بتاع الالكترون كلاود اللي بره بزيرو. يبقى انا لما اجي احسب الفورسز بتاعتي بحسب الفورسز بتاعتي من الايه؟ من الجزء اللي جوه. تاني يا جماعه، الالكترون كلاود الجزء اللي بره من الالكترون كلاود اللي بره يعني ايه؟ اللي بعيد عن التشارج. يعني التشارج اللي هي النيوكليس جواه، الالكتريك فيلد جوه بسبب الاخضر ده بزيرو. يبقى الالكتريك فيلد كله على الكيو جاي منين؟ من الجزء الاسود، ماشي، اللي هي براه. طيب عشان احسب، يبقى عشان احسب التشارج اجمع كل التوتال فورس، اجمع كل الايه؟ السفيريكال شيلز، الفورسز بتاعت السفيريكال شيلز اللي جوه الايه؟ اللي جوه اللي هي الشحنة براه، يعني اللي جوه النقطة السوداء دي هسميها مثلا كيو انسايد مثلا. ماشي. يبقى الكيو انسايد مش كل الشحنة بتاعت الاتوم، الشحنة اللي موجودة في الجزء ده بس. اوكي. وكيو سمول اللي هي شحنة الايه؟ البارتكل. ماشي. وفي هنا اكس، يبقى بجيب ايه؟ اكس سكوير. طيب يبقى دي total force بتاعت الكلام ده. طيب if we take rho r بيساوي الكلام ده، if we take rho r بيساوي الكلام ده. الرو r بتعتمد على الايه؟ على الديسبيسمنت، على الراديوس، على الار، سوري على الار. اوكي. فما اقدرش اضرب الشحنة في الفوليوم ده، سوري الشارج density في الفوليوم ده ويديني total charge. لا، لازم ايه؟ اكامل يعني اقسمها برضو لسفيريكال شيلز. كل سفيريكال شيل اجيب اعتبر عندها الرو ايه؟ ثابته، يعني اعتبر عندها الار ثابته فالرو عندها ثابته، واضرب في الانفينيتيزمال فوليوم بتاعي يديني ايه؟ يديني الشارج بتاعت السفيريكال شيل دي او القشره الكرويه دي. طيب عايز اجيب بقى الفوليوم بتاعها. الفوليوم بتاعها بجيب ايه؟ الفوليوم بتاعت السيرفيس اللي جوه اللي هو ايه؟ الفوليوم بتاع السفير 4 باي ار سكويرد في سمكها اللي هو ايه؟ دي ار. اوكي. يبقى 4 باي ار سكويرد الفوليوم بتاعها، الفوليوم بتاع السيرفيس بتاعها في سمكها 4 باي ار سكويرد في دي ار. اوكي. طيب وكامل بقى، لان انا بجيب التشارج بتاعت السفيريكال شيل دي زائد التشارج بتاعت السفيريكال شيل دي وهكذا. وطبعا انا بحاول اقلل سمكها كل شويه واحاول ازود عدد الايه؟ السفيريكال شيلز. وكامل من زيرو لغايه ايه؟ انا عايز التشارج اللي في الاسود يبقى من زيرو تو ايه؟ تو اكس. من زيرو تو اكس هيجيلي هتعوض انت هنا كده وتعملي التكامل والحاجات دي assignment. وانت بتعمل التكامل خلي بالك، وانت بتعمل التكامل خلي بالك ان انا بعتبر ان x is much smaller to a than r1. ماشي. وشوفوا ده هتستفادوا منه ازاي. يبقى انا بعتبر ان x much smaller than a than r1. ماشي. بس نجيب ال Q inside، وال Q inside هتديبندز على ال X خلي بالك. ماشي. ال Q inside هتعتمد على الايه؟ على ال X. هجيب ال Q inside بان انا كامل من 0 ل X، وجيب بقى ايه ال F electric field. يبقى دي ال F بسبب ال electron cloud. ال F بسبب ال electric field هي الشحنة اللي جوه النيوكليس، ودي هيدروجين اتوم فالشحنة اللي جواها شحنة الالكترون بس بالموجب. يبقى بيساوي E بالموجب في E كابيتال الالكتريك فيلد. اساويهم ببعض هيساوي ال QE بيساوي الشحنة الانسايد بتاعت التكامل اللي انتوا هتجيبوه في ال Q سمول على 4 باي ابسلون نوت اكس سكوير.
الاساينمنت عليك بقى انك تجيب لي التكامل ده. من التكامل ده خلي بالك تجيب لي الكيو في اكس. الكيو في اكس هتبان لان في اكس هتبان هنا، فما اقدرش اجيبها. ماشي. طيب الكيو في اكس دي هي الايه؟ الدايبول مومنت. وتعريف البولاريزابيلتي ايه؟ هي البروبورشناليتي كونستنت ما بين الدايبول مومنت وايه؟ والالكتريك فيلد، فتجيب لي الايه؟ البولاريزابيلتي. فانت assignment عليك كده، assignment عليكم تجيبوا لي الكلام ده وتعملوا لي التكامل ده وتجيبوا لي الايه؟ الالفا. اوكي يا جماعه. طيب نيجي ل 2.14. خلي 2.14 في الآخر، معلش خلي شرح 2.14 في الآخر. نيجي ل 2.15. عندي an atom has a polarizability of 10 to the power of negative 40 farad meter squared. It finds itself at a distance of 10 angstrom from a proton. Calculate the dipole moment induced in the atom and the force with which the proton and the atom attract each other. عندي الدايبول اهو على بعد x بيساوي 10 أنجستروم. عندي بروتون. طيب أول حاجة الإلكتريك فيلد عند الدايبول مومنت ده إيه؟ اللي هو الإلكتريك فيلد اللي جاي من البروتون عند السنتر هنا، اللي هي المسافة E على 4 باي إبسلون نوت x سكوير. ماشي. ايه شحنة البروتون هنا تتصحح دي عندكم x سكوير. ماشي. شحنة البروتون هنا في ايه؟ على المسافة ما بينهم سكوير. ده كده ايه؟ كل الكلام ده فيزيكس، ما فيهاش حاجة يعني. اوكي يا جماعة، يبقى انا كده جبت الايه؟ الالكتريك فيلد عند الايه؟ عند الدايبول. انا عايز اجي عند الدايبول الالكتريك فيلد عنده كذا، يبقى الدايبول مومنت اقدر اجيب ايه؟ ميو بي بتساوي الفا اي. وخلي بالكم انا بتعامل معاهم كارقام لان كل اتجاهاتهم ايه؟ واحده. يعني كل الفيكتورز اللي هنا اتجاهاتها واحده، فبتعامل معاهم كايه؟ كارقام. او مش اتجاهاتهم واحده على نفس الاكسس، يعني اتجاهاتهم واحده على نفس الايه؟ الاكسس. طيب يبقى dipole moment بيساوي ايه؟ البولاريزابيلتي في الالكتريك فيلد، ومنها اقدر جبت انا الالكتريك فيلد وعندي البولاريزابيلتي عندي 10 نيجاتيف 40. يبقى اقدر اجيب الايه؟ dipole moment. جميل. طيب نيجي بقى ايه؟ انا عايز الفورس اللي ايه؟ اللي جاي على البروتون من ايه؟ من الالكتريك فيلد. طيب عندي بسبب الشحنة النيجاتيف عندي والبوزيتيف عندي اتنين فورس. يبقى أنا عندي إيه؟ اتنين إيه؟ فورس. أول فورس عندي الفورس اللي جاية من الشحنة النيجاتيف، ده بروتون بوزيتيف وده نيجاتيف، يبقى الفورس إيه؟ اتجاهها كده، يبقى دي إيه؟ النيجاتيف. والشحنة عندي بتاعت وقيمتها إيه؟ الكيو بروتون في الكيو بتاعة الدايبول مومنت، والمسافة ايه؟ ما بينهم تربيع، وطبعا في ايه؟ 4 باي ابسلون نوت. طيب عندي الشحنة البوزيتيف برضو عندها فورس، يبقى دي جاية من الشحنة النيجاتيف ودي جاية من الشحنة البوزيتيف. أنهي الأكبر؟ بصوا يا جماعة، دايبول مومنت يعني لو الشحنة هنا كيو يبقى الشحنة هنا ايه؟ كيو. طيب عايز بس خلي بالك الديستنس هنا أقل من الديستنس هنا، والديستنس دي في المقام في denominator، يبقى يبقى الديستنس هنا قليلة يبقى الفورس هنا أعلى، الديستنس هنا أكبر يبقى الفورس هنا أقل. يبقى أنا التوتال فورس عندي في اتجاه الإيه؟ والاتنين عكس بعض، في اتجاه الفورس بتاعت الإيه؟
الأكبر اللي هو إيه، يعني أطرحهم من بعض ويبقى اتجاهي في اتجاه الفورس الأكبر اللي هو في اتجاه الفورس بسبب الفورس النيجاتيف، الشحنة النيجاتيف، يبقى اتجاهي في اتجاه الفورس دي. يبقى أجيب الفورس بسبب الشحنة النيجاتيف ناقص الفورس بسبب الشحنة الإيه البوزيتيف. الفورس بسبب الشحنة النيجاتيف، أول حاجة طبعا عندي البروتون شحنته E، والكيو كابيتال اللي هو شحنة الدايبول على x minus r squared ناقص q على x plus r squared. أضربهم في بعض طبعا x squared minus r squared الكل squared، ولما أطرحهم من بعض هيطلع لي إيه؟ هيطلع لي 2xr. طيب في الدايبول مومنت على طول عندي بعتبر إيه؟ ثواني. في الدايبول مومنت عندي بعتبر ايه؟ بعتبر ان ال r squared much smaller than ال x، يعني ال r much smaller than ال x يبقى اكيد ال r squared much smaller than ال x squared، يبقى الكلام ده بعتبره ايه؟ x squared، يعني بالنسبة لل x ال r ايه؟ 0. x squared على 2 xr، x squared squared على 2 xr، x squared squared يبقى x ايه كوارتك، يبقى x أس 4 على x يبقى ده x كيوب. ماشي. طيب ويفضل لي هنا q في r يبقى qr. ايه qr ده؟ الدايبول مومنت. شوف ازاي. طيب يبقى الدايبول، يبقى الفورس عليا بيساوي ايه؟ E في الدايبول مومنت على 4 باي ابسلون نوت في اكس ايه كيوب. ماشي يا جماعة. يبقى دي الفورس اللي على البروتون بسبب ايه؟ الاندوست الاندوست ايه الكتريك الاندوست دايبول مومنت. يبقى اللي حصل ايه؟ ان انا قربت البروتون، فلما قربت البروتون عمل لي دايبول مومنت، الدايبول مومنت ده عمل لي فورس تشد الايه؟ البروتون. كويس. طيب نيجي بقى للايه لمسألة رقم ايه 2.16. مسألة رقم 2.16 برضو هستخدم قانون P بتساوي NKT. N قلنا ال P البريشر، N الايه ال number particle number density، وايه و T temperature بالكلفن. طيب هو بيقول لي a sealed off vessel with two electrodes to measure the dielectric constant of a gas has a pressure 760 millimeter of mercury. دي unit اللي هي mmHg أو tertiary at 300 Kelvin. The dielectric constant at 300 Kelvin is found to be كذا. At 450 Kelvin, relative dielectric constant is found to be كذا. Find the number of molecules in a gas per meter cubed. يبقى أول حاجة هو عايز N capital اللي هي number density اللي هي number of molecules per meter cubed. عندي ال pressure في أول واحدة Boltzmann constant طبعا أقدر أجيبه، ال T ال temperature في الكلفن، فأقدر أجيب ال N assignment عليكم. أي حاجة مش كاتبها معوض عنها بالأرقام عليكم assignment وتتسلم على جوجل كلاس روم. طيب ماشي. أنا عندي دلوقتي إيه؟ خدته من القانون، خدته في المحاضرة إن ال polarizability في الجاسز الريليشن بتاعتها كده. ماشي. وال polarizability بتساوي epsilon naught epsilon r minus 1 لما اضربها في النمبر density. اوكي. يبقى epsilon r بتساوي القيمة دي، وبتعتمد على الايه؟ على temperature، على الايه؟ على temperature. القيمة دي الابسلون r علاقتها ايه مع بالنسبة لواحد على t؟ علاقتها linear، يعني ممكن اعتبرها y بتساوي a x plus b. ماشي. لو اعتبرت الاكس بايه؟ واحد على t، والواي الابسلون r،
والاي ده السلوب بتاعي اللي هي الحاجة اللي مضروبة في الاكس. ايه الحاجة اللي مضروبة في الاكس؟ الميو بي ان على 3 ابسلون نوت كي. و سوري ده كده الاي. اوكي. والبي، البي هو الكونستنت اللي مجموع عليه. ايه بقى الكونستنت اللي مجموع عليه؟ كل الكلام ده 1 بلس ان الفا اي اللي هي electron polarizability للإلكترونيك polarizability بلس الأيونيك polarizability على إبسلون اي نوت. أنا عايز أجيب ال A وال B. ال A اللي هو السلوب أجيبه إزاي؟ y2 y1 اللي هو dielectric عند نقطة ناقص dielectric عند نقطة تانية على x2 ناقص x1 اللي هي 1 على t عند نقطة ناقص 1 على t عند النقطة التانية. ده هيساوي لي ال A. هجيبه كرقم، المفروض ده يساوي ايه؟ الميو بي ان على 3 ابسلون نوت كي. طيب انا عندي ال n لسه جايبها، و 3 ابسلون نوت كي دي ثوابت، يبقى اقدر اجيب الميو بي ولا لا؟ اقدر اجيب الميو بي. طيب يا ريت الحاجات دي تتصلح عندكم. نيجي بعد كده، عايز اجيب بقى الانترسبت. الانترسبت اجيبه ازاي؟ الانترسبت اجيبه ازاي؟ بان بي بتساوي، انا جبت السلوب يبقى بي بتساوي a times x1 sorry. What's wrong with me? طيب الانترسبت اجيبه ازاي؟ الانترسبت y1 minus a x1. انا لسه جايب السلوب، اخد عند اي نقطة، النقطة الاولانية او التانية، اخد ال y1 وال x1 بتاعتها، جبت الانترسبت. طيب يبقى انا جبت كده ايه؟ الريليشن ya بتساوي yax plus b. ماشي، يبقى epsilon r بتساوي a و x اللي هي 1 على t plus b اللي انا جايبهم. الكلام ده المفروض بيساوي ايه؟ بيساوي 1 plus n alpha التوتال polarization على epsilon نوت. ليه؟ لأن أنت لو بصيت كده هتلاقي إن اللي جوه القوس ده هو التوتال polarization، يعني اللي جوه القوس ده هو الإيه؟ التوتال polarizability للمولكيولز. ماشي، فأنا عايز أجيب التوتال polarizability وأنا عندي الريليشن أساسا بتاعة الإبسلون ار. أقدر أجيب الألفا تي والإن عندي كرقم والإبسلون نوت ثابت، أقدر أجيب الألفا تي كريليشن في الإيه؟ في التمبريتشر. طيب نيجي للمسألة اللي إحنا سيبناها اللي هي إيه؟ اللي هي 2.14. يقول لي an atom of polarizability alpha is placed in a homogeneous electric field E capital. Okay, is placed in an homogeneous electric field E. فين المسألة؟ طيب show that the energy stored in the polarized atom is half alpha E squared. طيب أول حاجة أنا بادي عند الإلكتريك فيلد بإي homogeneous والدايبول مومنت بميو بس. هروح أنا مزود الدايبول مومنت إيه؟ لميو بي دي ميو بي by an infinitesimal amount دي ميو بي. هيحصل إيه؟ هيحصل increase in energy بيساوي إيه؟ E dot الانكريز للدايبول مومنت. طيب عشان اجيب التوت يبقى وعرفنا ان دي مي بي بتساوي البولاريزابيلتي الفا في ايه؟
في دي اي. يبقى ال increase in energy بيساوي alpha E dot DE والاتنين طبعا في نفس الاتجاه، يبقى ده بيساوي ايه؟ الماجنتيود بتاع ده في الماجنتيود بتاع ده. يبقى ال increase of energy اعمل التكامل بتاعي من 0 ل E، يبقى ال total increase in energy بيساوي ايه؟ نص alpha E سكوير. وكده خلصت المسألة. طيب يبقى كده المسائل عندي كلها اتحلت. انتوا كده كل اللي خدتوه في المحاضرات لغاية مسائل 2.16 اللي هي ال polarizability of gases. 2.17 and so on كده. دي الانduction، وانتوا ما خدتوش لسه الانduction في المحاضرة، الله اعلم بقى لو هتاخدوا ولا. اوكي يا جماعة، ان شاء الله اي سؤال اي حاجة عايزينها يا في جوجل كلاس روم او الواتس او الفيس هجاوب لكم على اي سؤال. خلاص، اشوفكم الاسبوع الجاي ان شاء الله.